السلام عليكم الدراري، في هذا الفيديو غنوريكم كيفاش تبدلوا البلايص د اللعابه بين الشوطين، يعني بين الشوطين تبقى تبدل، يعني الا كنتي في اليمين تولي في اليسار ولا العكس، حيت هاد الميزة ما كايناش في FC. باش ما نطولش عليكم في المقدمه، نتلاقاو مور ال intro. اول حاجة هي كتمشيو لديك بيئة اللاعب، كيدخلوكم لهنا، كتهبطوا كتمشيو لديك تغيير الهجوم بين الشوطين. صافي، هادشي اللي كاين وساهله. دابا عقلوا على بلاصة الفريق كاينه في اليسار. نفس الوقت ما نضيعوش في الماتش، نوريكم بعدا منو شي لقطات. دابا تسالى الشوط الاول. دابا فين خصكم تركزوا معايا؟ الشوط الاول كان في اليسار، شوف دابا كي غيولي، دابا مشى لليمين. الصراحة الخدعه زوينة، ولكن الخصم الا ما كانش مفعل هاد الميزة يعني ما غيشوفهاش هو، غتشوفها انت بوحديتك. نخليكم مع شي لقطات من الماتش. كانت الدراري ديال الخدعة اليوم، وقولوا لي في الكومنتات واش نبقى ندير لكم بحال هاد الخدع. ها حنا وصلنا la fin د la vidéo. كالعادة لا عجبكم الفيديو ديروا اشتراك، like، تعليق زوين، وتهلاو.